وهلا والله guys. طبعا اليوم كتير متحمسة. شوفوا كم معي. يما رعب. بدي ادخل على كتالوج افاتار، بس طبعا ما شاء الله ما راح تأثر معي ابدا، فقولوا ما شاء الله يعني. فا okay. بعدها هلا حملت. okay ايش فيها؟ دقيقة. okay طبعا حملت هذا ال skin اللي بعمله. بدي ادخلها view، شوفوها ب445، هذه اللي متذكرها انه يعني وين السعر؟ هي شفته. فبسم الله بدي اشتري. wow وي اوه حبيت. okay طبعا بشتري المشية من مكان تاني، من هون animation. بشوف فين المشية اللي انا حطيتها. هاي بعتقد try، هاي هي، ما بعرف. احسن لي اشتريها من برا لان ممكن تطلع غلط، وممكن كمان اشتري مشية ثانية. بس هلا خلصنا. وين المشية راحت؟ بحط هاي لو هي يعني خلص. هي. فالمهم بدي اشتري ال skin الثاني هادو. وين؟ و يا اخي كتير حلو. view. فهذا ال skin الجديد boy. هذا الشعر كتير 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 cute. أوه. ليه؟ ايه ايش فيه؟ ولك اخ. أخيرا. بدي اشتري شي تاني ولا لا؟ لا. بطلع من برا اشتري المشية. لا. فطبعا فرحانة فرحة قوية. بدي اروح عند ال animation. وين مشيتي اللي بدي اشتريها؟ هاي. هاي. بسم الله. اشتريت. oh my God. وينها؟ هاي. أوه. أوف تجنن يمي. فهي هي طبعا. ف بسم الله بدي اروح اعمل اول skin هاد. ف بدي اشيل هذا هذا الاكسسوارز. الحمد لله. بس طبعا مو هيك وبس، في عند الاكسسوارز شي حلو كتير كتير حلو، كان نفسي فيه من زمان، بس وينه والله ما بعرف. تقريبا ما عند الاكسسوارات. شو؟ ايوه ولك. هاد ولا هاد؟ بعتقد هاد. ما هاد. ويا ويلي يا ويلي يا ويلي، والله يجنن. أويلي يا ويل، ايش هذا الحلا والجمال. اوه يا ويلي، والله يا ويلي يا ويلي يا ويلي. فبدي اعمل ال skin الثاني. بدي احط هذا. فراح اطلع اجربهم في، راح ادخل ما بالتبرع عشان برضو اتبرع. ف يلا كتير حلو الوضع يا. طيب بس يحمل راح افتح. ايش فيه؟ ايش هاد؟ ما عم افهم شي. okay هيني دخلت. اوف اوف يا الحلاوة، اوف اوف. طيب طبعا راح اروح اتبرع. هاي شاحنة فما بدي اتبرع لها. ليش عم تركض وراي؟ يعني عم بركض، يعني ما بدي اتبرع خلص، مو حكاية هي. أها مو أنا كنت 630، مو وين راحت 200؟ ليكون هاي 200، هاي مو 20. طيب 20 كيف؟ بدي غير ال server. ما بعرف وين سحبوا 200 صراحة. هاد نفس ال server، نفس ال server. لا ما بعتقد. مين راما؟ اللي بيتبرع لي بياخد الضعف. لا روح 100. اوه والله حزنت عليك. يلا خد لك 100. والله يعني حزنت عليها، كان لازم اوف. هاد كمان نوع صفر. تعالوا نعطيه 40 يعني استاهل. ليه ما اتبرع؟ ليه ما اتبرع؟ ها ليه ما اتبرع؟ طيب مو مهم، بعطيه 50. يلا عادي نفرحه بس. أحا. وطبعا اتفقت مع واحدة اني بشتري سلاح، فيلا خلكم معي. فطبعا رح انهي الفيديو معكم وبشتري رقصات بالاول وهيك. هاي cute، اشتريتها. هاي شو؟ لا هي ماشية. ما أحس إني أبغاها. أقول fake headless. قولي wow، حبيت. أشتري كمان شعر أو لا؟ بشتري. حبيت. okay بس، او مو بس. بشتري رقصة كمان. راح اعطي بستي المفضلة Robux. ف هاي هي. لا وليك. okay وين ال fake headless؟ هاي. كتير حلو بكل صراحة. ولك هلا اخوي عم يلعب MM2. طيب خلاص بنروح عند ال market. ف عند وين الرقصات بتكون؟ خلونا هون، خلونا هون. ال emote، فخلونا نختار من هنا. ايش كمان ممكن نختار؟ ف آسفة في مشاكل شوي بالبيت، ياكلوا خرا. ما عاد في رقصات حلوة. في وحدة ببالي بس ما بعرف وينها. طب يلا بس الاقيها راح افتح. وبس هيك، طبعا بتمنى تكونوا استمتعتوا معي، وبس باي.